هاي شباب، ان شاء الله تكونوا بخير ومرحبا بكم في chaîne كيريتو ام هاش. تحية للعشيرة الكل. فرحت برشا اللي انا لقيت استقبال عجبني على الاخر. مشكورين الناس اللي في ليبيا الكل وفي الجزائر وفي تونس، كلنا اشقاء واخوات. ال beef متواصل، ال rap game مازالت مطولة. بعد ما كلاشا اني زدنكا في اير فورس بسيكو ام وكولومبي، كولومبي رد عليه ب titre اسمه The Godfather. نعرفوه الفيلم هذايا، normalement تفرجتوا فيه، واللي ما تفرجش فيه ننصحه يمشي يتفرج فيه. نمشيو نكتشفوا مع بعضنا ال titre. Let's go. ما تنساوش هكا ال follow، like، comment كان تحبوا تقولوا لي حاجه. يلا. Just a minute. ساعة. الغنية تذكرني شوية بال OST وال mood متاع GTA، عرفت سان اندرياس قبل CJ وك الشيء هذاك. وفما كليب به. I'm back with back في مخي سبتيموس يا brother، الكل وزن ثقيل في ال scene، we are not together، والرجلة في الدم من ايام العالم الخضر، خذ الحيطة والحذر قدام the Godfather. برجولية ملا flow عنده بحة. قلت لكم timbre متاعو عنده بحة ياسر خويا، تجذبك باش تفايبي وتسمع مع اللي قاعد يقول فيه الكل. باهي، عندنا lyrics قدامنا كالعادة، نحاولوا نفهموا شنو قاعد يحب يقولنا كولومبي. قال له I'm back with back في مخي سبتيموس يا brother. سبتيموس هذايا امبراطور روماني قديم normalement. الكل وزن ثقيل في ال scene، we are not together. انا وياك مانيش مع بعضنا في الشيء هذايا، كل واحد ووزنه، والرجلة في الدم من ايام العالم الاخضر. يحكي على عالم ليبيا والرجلة موجودة في دمنا. خذوا الحيطة والحذر قدام the Godfather، يعني خافوا مني وهابوني، انا راني the Godfather. The Godfather كيف ما قلت لكم، اللي يتفرج في الفيلم يعرفوه، هو مافيوزي كبير، ترعب منه الناس الكل وتخاف منه الناس الكل، خاصة اذا خذا قرار انه باش يدمر حاجة ولا باش يعمل حاجة. كملوا. Be on the safe side، ما تجبدش البابي، ما ترجعش البيت، ما تجيبهاش قدام ربي. Be on the safe side، ما تجبدش البابي، اختار الجانب الامن وما تكونش خويا تجبدني تبربشنيش. في مخي قايد ما نحسبش في عربي، نحبش الداي زايد نركع بس كان الربي. المخ كان فيك مريض ما تفيد صحة البدن، الكلاب الكم تشور السيد يزيد الناب متاعي سنة بن عنابة متاع من وين ما يبان فرق البن دافع ثمن. لحظة لحظة لحظة، كولومبي مشي destination طول جبد عنابة. لأني نرجع نقرا، قال له ما ترقعش البيت، ما تجبدش قدام ربي، مبرني في مخي قائد، انا قائد في مخي، ما نحسبش في العربي، نحب الدي الزايد نركع بس كان ربي، ما نخاف من حد، معناه من الاخر كان ربي سبحانه هو الوحيد اللي نهبط له راسي. أنا اللي فيك بلي في متاعي مخ باش نرجعها ال part في مخي قايد ما نحسبش في عربي، نحبش الداي زايد نركع بس كان الربي. المخ كان فيك مريض ما تفيد صحة البدن، الكلاب الكم تشور السيد يزيد. مخك مريض donc صحة البدن نتاعك ما عندها ما تفيد، ما تعرفش تستعمل البدن اللي عندك ومخك فيست. حلو. الناب متاعي سنة بن عنابة متاع من وين ما يبان فرق البن دافع ثمن. بين عنابة متاع من وين يبان فرق البن، ستيلو متاعك شنية يبان بالضبط، مش question عنابة. اي انا اللي في كتفي لا نخضع ابدا، كلو عاشها بالرجلة وانت عشت بقوادا واللي كولو ظهر لي تربج بروح على كولومبي. كولو عاشها بالرجلة، عشتها راجل، وانت عشتها بالقوادة، تهز في القفة وتقول تهز في الكلمات وغيره. في دم صبي ما يصنفش من القادة، نشطب لك المتذكر في ال beef نعدل له شهادة، مش فاهم والدنيا تغر راكب فوق حصان طروادة. تروي تروي. قالوا مش فاهم والدنيا تغر راكب فوق حصان طروادة. حصان طروادة تعرفوه القصة نتاعو شنو صار بالضبط، استعملوه هذا على اساس باش ينفلتريو وقت طروادة، وهذه كلها صارت على سبب امرأة. بعديك جي على اساس هديه وهو ماهوش هديه، هذاك عملوه معبي بالجنود باش انهم ينجموا يدخلوا للحصن المنيع نتاع طرواد. وجهي خير في قلبي شر، شيطان يقول لي شنية هذا. لحظة، لحظة. الدنيا تغر، راكب فوق حصان طروادة. وجهي خير في قلبي شر، شيطان يقول لي شنية هذا. عايش سكم التمرد، عندي طياحة عدادة ما في وجهي خير في قلبي شر، الشيطان يقول لي شنية هذا. الشيطان متاعو ما فهمش التناقض، في وجهه الخير ومن داخل برشا شر. تاش التالي حتى كان برا بلادة، قدامك نوري بوعيسى اللي ما جابتش ولادة. ربي دواني بدماغي فرص في نية البشر، ال beef يرقي طايح يبي بان ندير له نشر. حتى كان خسارة وقت beef ماشي نستفيد، لكن هادي لما تسقي الكلب عندك فيها أجر. لو مثل هذا عنا منه زاد في تونس، قالوا لكن عادي لما تسقي الكلب، كي تعطي الكلب، وخاصة الكلاب المشردة في الشارع، كي تعطيها طرف ماء ويا تربح فيه أجر. مش كيف الباقي نعطي في ال lyric special، تبي راجل يلاقي الحرب كيف صلاة الفجر. ما قدش الداكي nobody ما كمل legend، خلاك واقف دوبي بادي وانت حسيتك دهشت. انا ما زلت نقول يا هادي. ماكش كيف الباقي باش نعطيك des lyrics spécial، تبقى راجل يلاقي الحرب كيف صلاة الفجر وما يقدش دعاكي nobody معاكم legend، حتى حد معاكم باش يكون légende. خليك واقف دوبي بادي وانتي حسيتك دهشت، حسيتك استغربت مني انا، معناها وانا كي غير بديت معاك، فهمت؟ دي وانت بروحك اللي ربشتنا من هنا وصوتي غادي، ويا ما تشوف كانك عشت طاغي وما لقيتش اندادي كان. بالله باش نرجع، حسيت فاتتني partie. legend خلاك واقف دوبي بادي وانت حسيتك دهشت. انا ما زلت نقول يا هادي وانت بروحك اللي ربشتنا من هنا وصوتي غادي، ويا ما تشوف كانك عشت طاغي وما لقيتش اندادي كان تفهم راه انا بشت هادي فوق ايد الله. نا انا من هنا والصوت متاعي غادي، ويا ما تشوف كانك عشت. عادي اقوى منك وفنشت، كان في ميزان موزيكا المسيرة متاعك بسطر، حس منك مخطط. كان في الميزان موزيكا المسيرة متاعك انت سطير سطر حتى شيء. كان امريكا حشت، كان في ميزان موزيكا المسيرة متاعك بسطر، حس منك مخطر. كان امريكا حسب قطر، مش ضروري عندي العالم يشوفوني بطل، ربي لالي بروحه عالم شو قيمة ركعة الوتر. ما يهمنيش قال له انه العالم يشوفني انا بطل ولا لا، ربي العالي بروحه عالم شنو قيمة ركعة الوتر. الوتر هي اخر شفع، الوتر الصلاة الاخرى مقدرة، donc هو حب يفسر له شنية القيمة وال valeur متاع الركعة متاع الوتر، هي par rapport للصلوات الاخرين تظهر ركعة واحدة واحد mais عندها valeur كبيرة. métaphore فيها دين وفيها علاش قالوا راني ما نحبش deux métaphores مع بعضهم، وراني انا مانيش بطل en fin de compte، مانيش مش اهتماماتي الشيء هذا. خلك راجل افضل بيها القضية، عدي في الطريق وكمل الدرب اللي جابك ليا، وقت اللي بان الدك لا تخشى المنية، وعارفك ما تقدهاش هي هكي وهكي هي، وما زلت تماما هلب وقلت جيران الحر في الميدان يبان كان بتف. حلو حسو قال له ما زلت تمام نلهب وقت اللي قلت جيران، انا باش نزيد نلهب اكثر كي قلت انت جيران. تحل بيبان ال lyric بخطوط نيران، النيك فرنسا بيران قالب الكيسان بادي وقت الحرب هان جيبوغ لو فرنسي عشانك مش فاهم شيء. Tu parles français، قالوا تحكي انت بالفرنسي عشان هيك ماكش فاهم حتى شيء. نحكي في دوا حرشة كاسح كيف ابو عدي. métaphore اخرى هنا، قال له نحكي في حديث قوي ياسر كاسح كيما ابو عدي. Viva l'Algérie وجيب السين باللي فيه بالجملة في جملة واحدة في شغل كاستيلو دي، من صراع السطح بالة تخيك الصفق في الديب، كلها فاني مش خالد بس حندير لهم تدي كل. لا ريمات ولا flow ملا كولومبي، اكتشاف عظيم برجولية والله والله، شيخ عليه شيخ على موزيكته. تحياتي للعشيرة، تحياتي للكولومبي، ما شاء الله ما شاء الله والله. في الحرب بارد دربي كاسي في يدي، جيت نصفي الطحانة عمي ماهش بيراتي. في الحرب بارد نرمي وكاسي في يدي، جيت نصفي الطحانة عمي ماهيش بإرادتي، ماهيش بإرادتي خويا، في ال ADN متاعي دي انا كل واحد نعطيه شربه من الاخر. عمري ما سمعت بيك خاطر مانكش بالتي بفمان قستاد، ماناش واحد يا والدي، جيب الصفري كينج ستاد ورخينا من الكالتي، دسات مع الفساد يشكو كان برا سانتي. الديسات مع الفساد يشكو كان برا سانتي. Price is low switch and sell to my customers and more importantly my competitors when the اوه price is فما high. switch. I will no longer just drive trucks. I will control my fate. But the real answer to your question is that when it feels scary to jump, Ian, That is exactly when you jump. Otherwise, you end up ان شاء الله، ان شاء الله مش autotune، خاطر انا راهو هذايا بصفة عامه، حتى قلتها قبل مع انيس وغيره كذا، انا personnellement ما نفضلش برشا ال autotune وتغيير برشا الصوت، خاطر الصوت وال flow نتاعو طيارة على الاخر، شيخ على ال flow نتاعو. انا من المان من اللي بدا معني ال gamme نتاع الصوت، الطبقة نتاع الصوت يخدم عليها في تيترويت الراب نتاعو بالرسمي خاصة به. ان شاء الله ما توليش autotune وكهو. staying in the same place your whole life. And that I can't do. آوي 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 آوي، اللي كيف عم نشوف الشي. آوي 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 آوي، flow ب joint ماركي فيه. آوي آوي. ال music في ال background، shout out لل boîte production اللي عنده، ال bass، الاوس اللي قاعد يمشي بوب بوب. اسمع اسمع اسمع، باش نرجع لها. اسمع اسمع. آوي آوي. اسمع تو، اسمع اسمع. آوي آوي، flow ب joint ماركي فيه. آوي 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 آوي، اللي كيف عم نشوف. يخليك تنسى ال autotune، عرفت؟ آوي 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 آوي، flow joint ماركي فيه. حسبة بخسارة مش ركب فوق كتفي في كار. اي اي، اختاري من ال autotune. ارجع لي يا كولومبيا، ارجع لي. اي، هذا كاسح. flow joint ماركي فيه. حسبة بخسارة مش ركب فوق كتفي في كارة، جتني فصلة. حسبة بخسارة مش رتبة فوق كتفي فيه قارة. وما فيش بسارة نيكا باري. لحظة، أنا أسمعوها كاملة ذي. فوق كتفي في كارة، جتني فصلة وما فيش بسارة نيكا باري، تيح الطيارة، nobody خصم يا نبارة. nobody قسم يا نبارة. اوه والله flow يخدم فيه. امشي عادي وما يش موضوع، طبي زي 18 ممنوع، اللي يعلي صوتها تو نطفول، اللي رفع خاصنا. برا تصنيف. عطاها ضربة مصري يا اخي. لحظة لحظة، يديروا تروح تمشي عادي مش موضوع، رابي زايد 18 ممنوع. الراب بتاعي plus 18، معناها ما مش للذري الصغار، ما هوش للقواصر، العباد اللي ما فوق 18 سنة، واللي يعلي صوته تو نطفوه، واللي رافع خشمه تو نوطوه. اللي يهز في خشمه للسماء وحاسب روحه حاجة كبيرة احنا نطيحوه، واللي يعلي علينا صوته برشا احنا ما نحقروه، كانه مش موجود، خليه ينبح وحده. هذا المعنى متاع البيران اللي قاعد يقول فيه. بتعاندني غير كلي كيف اصحى. صوتها تو نطفول، اللي رفع خاصنا. برا تصنيف، بتعاندني غير كلي كيف اصحى من غلط دنيا خفيف. الغلطة الاولى تبع شيطان، وثاني غلطة كانت تجيني في beef مش الغلطة الأولى إنك تتبع الشيطان، والغلطة الثانية ال second mistake متاعك إنك خويا تجيني لي أنا في beef. ها what an ego، what an ego يا كولومبي. عارفني والدنيا خفيف. الغلطة الأولى تبع شيطان، وثاني غلطة كانت تجيني في beef مش عارفني، واضح غلطان، وانا ارمسني في ال scene يا نظيف، ما يشرفني ال shit كلي فان غير برا قوت نزلت ضيف. انا حييتك تاني. لحظة، قشعر فيها ذي. بليدة بليدة بليدة، باش نعاودها، باش نعاودها، باش نعاودها ال part هذيا. ليه ليه؟ باري تيح الطيارة، nobody خصم يا نبارة. تمشي عادي وما يش موضوع، طبي زي 18 ممنوع، اللي يعلي صوتها تو نطفول، اللي رفع خاصنا. برا تصنيف، بتعاندني غير كلي كيف اصحى من غلط دنيا خفيف. بتعاندني غير قل لي كيف اصحى من الغلط اللي انت فايق فيه يا خفيف. الغلطة الأولى تبع شيطان، وثاني غلطة كانت تجيني في beef مش عارفني، واضح غلطان، وانا ارمسني في ال scene يا نظيف ما مش عارفني، واضح غلطان، ظاهر اللي انت غلط، اللي انت ما تعرفنيش، وانا عارف سنين في ال scene يا ضيف. يشرفني ال shit كلي فان غير برا قوت نزلت ضيف. انا حييتك تاني، ماشي زيك تعب روحك تلعب من ياما. كرة حلوة، كرة حلوة، مفيش كلام. يا ما راح زيك واصغر منك كمان، كانوا عاملين 100 راجل في ما بعض. فيش عندك وزن كيما الريش، تكلاجي بس ما توصلنيش، تكلاشي بس ما تقدرنيش. الجهد ما فيش، الجهد ما عندكش، عندكش وزن كيما الريش، انت ما عندكش poids، ال poids نتاعك كيف الريش، الريش خفيف برشا. نحكي عربي وما دقلاجي بس ما توصلنيش، تكلاشي باش ما تقدرنيش. تفهمنيش، دار الغلطة وما يعرفنيش، ال scene متاعكم. نحكي عربي وما تفهمنيش، دار الغلطة وما يعرفنيش، كلهم توا في الإيش ولا ما على باليش، الحكومة كان ما طاردنيش، نقوباي قحبة وسط الكيش. تيت تيت تيت. شم فيك sinon تاتيك ما تلقاش ديك ضربك ديك ام السين طربيك. ما انت اللي درت الغلطة بديك، كانت تكنيك تتنكنيك، كانت ولا level تكنيك، بيك، لما ولا نشوف تكنيك، فيك يخدم دواوي بيها. ما بس بديك دواوي دوا شحتة لل public. آوي كان توباك جيبك بارك في يوم تتناك قول لي شخبارك بعد track فرق لهجة تغلط. اسمع ال beat التالي تيت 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 تيت. عرفتك اللي يزيد يشنع فيه باش يطلع اكثر. C'est bon, c'est bon، هربت من ال lyrics. انا توا كنت نحب نفسر ونفهم، تخمرت. لحد الان ريت في ال rappeurs سمعتهم صعيب rappeur باش يفايبيني ويخليني نتحرك. توا مرتين نسمعه يفايبيني برجولي. الله ما قلتش حرك غلط قداك الحرك معنا نحرق دماك ونبقوا مش نحنا كان ما عيرناك ونبقوا مش نحنا كان ما نكناك. آوي هاي listen صار فيك diss كامل الدسم قلنا. هاي listen، هاي ايجا اسمعني، خسارة فيك diss، خسارة فيك diss معناها clash كامل الدسم. مو فما حليب كامل الدسم، نص دسم، وصفر دسم. انا خسارة فيك باش نكتب لك حاجة كاسحة برشا، فهمت؟ بس فرق الوزن، فرق في التاريخ، فرق في الاسم. فرق في التاريخ، فرق في الاسم، هذا كله ego trip تبع الراب. يوم صايب يبدي كيف ما يرتدش خايب، دير الشمخة كان كله غايب، مش تلجي خبر عقلي شايب. عويش نصاير محروق ماليش لعب على ال fire، مش قد ياسطا فيك نساير طب مصفانيس يطاير. قاعد فيك نساير وانيس يطاير. لوكا بوسعادة ونيرو بالله ديرو جو ديرو فيهم. لوكا بوسعادة ونيرو بالله ديرو جو. جبد سامي يعملوا في رياكسيونات، منشنهم معناها بروا اعملوا شيخوا بها الموزيكا هذا اللي عملتها، ديروا فيه مزية، خلوا الناس يعرفوا، خليه يعرفوه وش قاعد يحكي. يا خلونا سيعرفوا يوزع حتى في حوشة مستحيل يوصلوا، عذب بالسين متاع بس في اصلا قدو. عذاب السين متاعها بس في اصلا قدره، فيها respect، الاصل respect. اما الكتيبة والراب كيف ما قلت لكم باهي خليها ديما تقعد ديما خوات ما بين ليبيا تونس الجزائر و rap game. هذيك هي يا خويا، كل واحد يحكي شي ديروا جو ديروا فيهم سيا خلونا سيعرفوا فيوزا حتى في حوشة مستحيل يوصلوا، عذب السين متاعها بس في اصلا قدروا. اوي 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 موسيقى، ملا موسيقى. ما نشوفش فيها. اوي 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 flow جوين ماركي فيها. ملا موسيقى، ملا موسيقى برجولية. الأوست رهيب يا كولومبي، رهيب رهيب. اوي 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 اللي كيف ما نشوفش فيها. اوي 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 flow جوين ماركي فيها. عندي للشغل حاجة بليد والله، بليد والله، والله بليد والله. talent موجود، technically خارق للعادة، lyrically طيارة. ونعاود ونقولها malgré ما عرفتوش الماضي نتاعو، ما سمعتوش تيترويت، mais باقي نحس اللي الانسان هذا ماهيش 100% نتاعو، والله نحس اللي عنده ما اكثر وخير من هكا. العشيرة، هنيئا لكم بكولومبي، والله بالرسمي زاد رابر كاسح بالحق. ما كنتش نعرف اللي فما الحق، ما وتتش الفرصة اللي باش نسمع رابرات ليبية، وحصل لي الشرف اني سمعت كولومبي. ان شاء الله نزيد نكتشف معاكم رابرات اخرين. بالرسمي talent is everywhere. هكي وصلنا لاخر réaction، ان شاء الله تكون عجبتكم. مشكورين الناس الكل، اي انسان كتب لي كلام باهي، اي انسان صلح لي معلومه، اي انسان قال لي حاجه باهيه pour continuation. ما تنساوش هكا ال follow، like، comment اخر باش يشجعني الشيء هذا ويزيد يفرحني. نتلاقاو في réaction اخرى. تشو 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 تشو.